أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. سبحان الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق والبارئ والمصور المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن